معنا الاستاذ محمد مصطفى كمال ابو هيبة، منسق عام حملة عمار اسكندرية. اهلا وسهلا يا فندم، مساء الخير. مساء الخير يا فندم، اهلا وسهلا. حضرتك بس اول حاجه نتكلم عن نبذه صغيره عن السيره الذاتيه بتاعت حضرتك عشان الناس تعرف نتكلم برضه مع مين. سعادتك انا محمد مصطفى كمال، الشايب محمد ابو هيبة، رئيس قسم الساحات الجمركيه بالجمارك المصريه. تعددت طبعا في الوظيفه اللي انا موجود فيها سعادتك الى وصلت رئيس قسم الساحات الخاصه بالاذاعات العامه. منسق حاليا، منسق عام حملة عمار اسكندرية. طيب ده بيدينا سؤال تاني بقى، احنا هنتكلم عن الحملة بشكل أوضح ومستوفي أكتر. إن الحملة بدأت إمتى؟ وعملت يعني هنبدأ نتكلم فيها بدأت إمتى حضرتك؟ والله كان حملة عمار اسكندرية بدأت تدشين الحملة بعد فوز سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي مباشرة، وكنت شرفت إن أنا أكون من ضمن حملة سيادة المشير منطقة الجمرك. كنت بشغل فيها مدير مقر الحملة في منطقة الجمرك سيادة المشير فتح السيسي. دشينا الحملة بعديها بحوالي 48 ساعة أو 72 ساعة أكثر بعد فوز سيادة المشير باتساع. طبعا منطقة الجمرك لها الباع الأكبر فإنها تحصد عدد من الأصوات. كان من الصعب أو مش من الصعب، طبعا الناس نزلت كلها محبة في سيادة الرئيس، لكن احنا كنا بنوعي الناس. كنا دايما نقول لهم يا جماعه طب لازم تنزلوا، لازم النسبه بتاعت سياده الرئيس لازم تكون نسبه عاليه على المستوى الدولي وعلى المستوى العالمي. لازم سياده الرئيس ياخد نسبه طبعا مش اقل من اي رئيس دوله صحيح عظمى، ان سياده الرئيس ياخد نسبه كويسه جدا. فعشان ما نقولش الموضوع منتهي والموضوع اصلا كده سياده الرئيس ناجح بالمحبين، لا احنا عايزين نسبه تعلى ولازم تنزلوا. فبالفعل الناس استجابت، وكانت منطقة الجمرك لها الحظ الأكبر والباع الأكبر في إنها ينزل منها أكبر عدد في انتخابات رئاسية. والحمد لله تمام. الحمد لله يا فندم، احنا حصلنا 64,000 صوت من حضور، أصوات صحيحة، وده كانت نسبة عالية جدا في منطقة الجمرك. الحمد لله بشكر بيها والحمد لله. حضرتك لو قلنا الخدمات اللي قدمناها في الفترة دي، والله يا فندم عايز أقول لسعادتك حاجة. الخدمات اللي احنا قدمناها خدمات عاديه. انا بالنسبه لي كمحمد ابو هيبة او كمنسق حمله عمار اسكندريه ما بعتبرش ان احنا بنعمل اعجاز او انجاز. سياده الرئيس لما اتكلم وقال انا مش هشتغل لوحدي، انا معايا الشعب والشعب ظهيره، فكان بالاولى اللي احنا الاول نبدا بنفسنا ونبتدي ان احنا نشتغل على الارض حبا في سياده الرئيس وحبا في الوطن. يعني احنا بنحاول النهارده بقدر الامكان اللي احنا بنقول للدول العالم كلها احنا مصر دوله عظيمه بناسها بثرواتها بزعمائها. فاحنا حبينا نكون اول الناس اللي تبتدي تنزل الشارع وتقول احنا معاك يا سياده الرئيس وايدنا في ايدك، وهنبتدي بنفسنا احنا اول ناس تشتغل على الارض عشان نخدم اهل اسكندريه بالكامل. ده كان بدايه الحمله، والحمد لله رب العالمين وفقنا بصوره كويسه جدا في اسكندريه وقدمنا الخدمات. عايز اقول لسعادتك احنا بدأنا زي ايه الخدمات؟ هقول لسعادتك حاجه بسيطه جدا يمكن حضرتك ممكن ناس كتير ما تسالهاش. احنا بدانا برغيف العيش. اهم حاجه كان مطلب ثوره، عيش، حريه، عداله اجتماعيه، كرامه انسانيه. بدانا برغيف الخبز. رغيف الخبز كنا بنوصله داخل كل منزل، وخاصه للناس الفقراء اللي هم ولا اصلا عارفين يجيبوا عيش ولا يقدر يقف في طابور عيش ولا يقدر ان هو يتحرك من بيته. ده كان شغلنا نشتغل الناس الكبيره اللي هو زي والدي ووالدتي موجودين في البيت ولوحدهم ما عندهمش حد يخدمهم. كنا احنا اولادهم اللي بننزل نخدمهم في الوقت الحالي ساعه ما بدانا اول الحمله. فكان توفيق ربنا سبحانه وتعالى. جينا بعد كده عمموا موضوع العيش بالبطاقه الذكيه. بدانا ان احنا نعمل لهم اجراءات استخراج البطاقه الذكيه عشان يبتدوا يشتغلوا بيها برضه عشان يصرفوا بيها العيش والمواد التموينيه. دي حاجات اساسيه جدا في الحمله اللي احنا نشتغلها مع الناس على الارض، الى ان وصلنا بخلال حوالي سنه وشهر الى العمليات الجراحيه الكبرى لعمليات القلب المفتوح. عن طريق ايه؟ عن طريق مين؟ بنعمل عن طريق الجهات المعنيه. احنا ما بنشتغلش مع اي جهه خاصه، احنا سعادتك كل شغلنا مع الجهات المعنيه. الحمله لها عده وثائق هي ماشيه عليها. الحمله هي حمله خدميه بحته غير ربحيه، لا تتلقى ربح. ده السؤال اللي كان جاي بنتكلم فيه، ممكن حضرتك اي فندم، ولا بتتلقى دعم ولا معونات
ولا اصلا بتدي لحد حاجه. احنا كل شغلنا على الارض تبع الجهات المعنيه للدوله. لكن انا بقول لسعاده التيسير عندنا شباب واعي محترم بينزل، هو بيحاول بقدر الامكان بيخدم اهله، دول اهالينا لازم نخدمهم. فهي دي الخدمه اللي انا النهارده بدل ما يعني عندي راجل مسن ومش عارف يتحرك من مكانه، بوفر له وسيله مواصلات مع مندوب من عندي ينزل المصالح الحكوميه عشان يخلص شغله، يا على الكرسي يا شخص قدامه. طبعا عشان طبعا انت عارفه حضرتك مع احترامي لسعادتك، انا عندنا ما زال الروتين قائما، فلازم الشخص نفسه يكون موجود. ف بنوصل لغايه الشخص اللي محتاج الخدمه، بناخده نوديه الجهه الحكوميه، بنقعد الكرسي قدامه بس عشان يشوف يعمل مناظره، والمندوب بتاعنا بيبتدي خلاص جميع اجراءاته في الشباك، تابع له المشكله بتاعته، بننهيها له تماما، بناخده بنرجعه بيته معزز مكرم تاني ومشكلته محلوله. ده اللي هو تبع الصحه. الحالات اللي عايز اقول لسعادتك حاجه، احنا مش تبع الصحه بس، احنا بدانا سعادتك بعد رغيف العيش بدانا في موضوع القمامه لانه كان منظر طبعا يرثى له. دخلنا وقعدنا مع السيد اللواء احمد ابو طالب رئيس حي الجمرك، راجل مشكورا تفاعل وتفاهم، وعرضنا عليه اهداف الحمله، لان الحمله سعادتك حمله مشهره رسميا برقم 27/17 سنه 2004 عشان الناس ما تبقاش قلقانه انها بتشتغل مع حد مبهم. فشهرنا الحمله تشهير رسمي، وصلنا له قلت له ننزل نشتغل معاك ايدي في ايدك، وعايزين نخلي منطقه الجمرك نموذج لباقي الاحياء. لو سعادتك ترحب بالكلام ده انا تحت امرك، انا ما عنديش مشكله في حاجه. بصراحه الراجل كان متفاهم جدا، راجل خدوم جدا، يسر لنا حاجات كتير جدا. كنا بنتلقى بلاغات باماكن معينه بوجود تراكم لاكواب قمامه معينه بتهدد البيئه وبتهدد الناس وبتهدد الدنيا كلها. كنا بنلجأ له في بعض الاحيان بالاستعانه بالسيارات واللوادر الخاصه، وكان بينزل معانا مناديب من عندها بتزيل القمامه تماما. دي كانت بدايه الشغل مع حي الجمرك. كنا بنتلقى بلاغات صرف صحي، بنبلغه بالاماكن المتضرره الموجوده، بتنزل لنا عربيه شفط او تسليك او بمعنى هم بيسموها، ما اعرفش هم بيسموها، بينزل معانا مندوب من عندنا على راس السياره مع السواق يتوجه للمنطقه نفسها بينهي المشكله تماما. كان عندنا مشكله مثلا في اماكن حدائق كان عايزه اسوار كلام من ده، كنا بنبلغ، وكنا برضو متابعين تماما مع سياده اللواء احمد ابو طالب في منطقه الجمرك فيما يعني عايزين نخلي البني بحس هو عايش، يعني هو بياخد حقه، او بيتفرج بدل ما اتفرج على مكان زباله اتفرج على مكان كويس يبقى فيه شجره، فيه جنينه، فيه حاجه يقعد فيها. فكنا دايما متابعين معاه، فالراجل كان مرحب جدا بينا. وكان من اول الحاجات اللي نجحنا فيها هو دخولنا حي الجمرك، والحمد لله زي ما سعادتك لو كاميرا لو تنزل بعد كده الشارع تجيب منطقه الجمرك النهارده بنقدر نقول ان احنا نجحنا بنسبه 90% ان منطقه الجمرك تبقى نموذج كويس للنجاح. طيب يعني موضوع القمامه احنا انتهى؟ موضوع القمامه انتهى تماما بالشكل ده تماما. وبقول لسعادتك انا وعلى مسؤوليتي بقى الشخصيه مش مسؤوليتي اللي هو احمد ابو طالب، انا بتلقى بلاغات يوميا ببلغها يوميا للحي، بتتفاعل على طول، الحي بيتفاعل مع الحمله على طول، بينزل على طول سياره ولودر بيشيل اي كوم زباله سعادتك موجود في اي حته ما بتخليش. لكن طبعا ما بيبلغش ده وعنده بقى انا مش هنزل ادور طبعا عليه بنفسي، فبنتلقى بلاغات وبنحاول بقدر الامكان احنا نزيل الكلام. صح. طب احنا حابين نتكلم حضرتك عن المباني العاليه اللي ظهرت فجاه بالاخص في منطقه الجمرك. والله يا فندم والله يا فندم ده تم في غفله اثناء الثوره، طبعا كلنا عارفين الكلام دوت، لكن ما اعتقدش ان في مباني جديده طلعت في الايام اللي فاتت او في المده اللي فاتت من حوالي السنه اللي فاتت دي، ما اعتقدش في مباني مخالفه ظهرت بصوره واضحه جدا. بدليل سعادتك لو نزلت دلوقتي جنب المقر عندنا احنا عاملين قطعه ارض فضاء عفوا مش عارفين يكونوا لغايه دلوقتي. انا حضرتك دي يمكن علشان مباشر دايركت على البحر، لكن لو طبعا قدام عند الشيخ وفي 18 و22 يوم في اماكن يا فندم الشارع ما اثناء الضربات اللي كانت موجوده في البلد واثناء الثوره. والحل بتاعها والله يا فندم طبعا الحل ده بيرجع طبعا للسيد محافظ اسكندريه والسيد وزير التنميه المحليه، وانا عن نفسي انا واحد من الناس، انا خدت الشغل بتاعه شيرته عندي على الصفحه بتاعتي ان ما حدش يبتدي ياخد اي شقه
بالظبط. لما يكون ليها عقد وموثق وليها عداد مياه وعداد كهرباء، يبقى انا بحط فلوسي في حاجه صح. انا مش هروح اشتري حاجه كده من الشارع، ما ينفعش. لازم احنا كمان يبقى عندنا الوعي، والوعي ده احنا بنمسه للناس. بلاش ننزلق النهارده ان انا الاقي عماره موجوده واروح اشتري منها شقه عشان ارخص بمبلغ معين اللي انا هنزلق فيها، وبعد كده يجي لها هزال يبقى انا خسرت فلوسي كلها. ما ينفعش. فدي من ضمن برضه الشغل التوعوي للحمله مهم جدا في كل حاجه. بالنسبه لموضوع الاسكان زي ما سعادتك بتقولي، بالنسبه للامراض دي كانت ممكن انها تتفشى، كنا بننزل بيها توعيات على طول، كنا بناخد على طول بالنسبه للصحه تطعيم شلل الاطفال، كنا بنوع عنه تماما، وبننزل بناخد الناس بنوديها لغايه الاماكن بتاعتها للاطفال. لو في ست اصلا مش قادره طفلها بنوفر لها وسيله مواصلات مناسبه انها تروح وتيجي. لو صعب جدا بنحاول نطلع مندوب من الصحه بمعرفه مدير الصحه نوصل لغايه البيت يطلع من الطفل الموجود هناك. لو في ظروف بتضطر ما كناش بنسيب حد في الجزئيه دي. انا سمعت من حضرتك كده منشدة على ان مستشفى راس تين للاطفال المالكه ناطق تحديدا، ان حضرتك عملت حاجه فيها للاطفال، بس انا مش حضرتك توضحها لنا. والله يا فندم احنا ما بنعملش حاجه، هو الحمد لله رب العالمين، هو بفضل الله سبحانه وتعالى والمجهودات الناس الموجوده. احنا مش بنشتغل وحدنا، احنا بنشتغل كل اهل اسكندريه. عايز اوصل لحضرتك حاجه، احنا بدانا الحمله الناس كانت بتستغربها، طب انتوا بتعملوا كده ليه؟ احنا بدانا الحمله من حوالي سنه وشويه. طب انتوا بتتصرفوا كده ليه؟ انتوا بتعملوا فاحنا فهمنا الناس اللي هتعمل كده لازم نكون موجودين معاكم والخدمه تقدم صح عشان البلد تمشي صح. دخلنا المركزي وكان في حاجات ناقصه، ووصلت لمديريه الصحه وقابلت السيد وكيل اول وزاره واتكلمت معاه، والحاجات اللي ناقصه وصلت. تعاون يعني جدا. اصل عايز اقول لسعادتك حاجه، احنا مالناش مصلحه في الحمله. بالظبط. انا بقول لسعادتك احنا حمله خدميه غير ربحيه بتهدف لخدمه الشارع السكندري بالكامل. لاي منطقه مش للجمهور. بالظبط. يعني الحمله هدفها الرئيسي او خدمه هدفها الشارع السكندري بكل طوائفه من الطفل حتى المسن. والحمد لله رب العالمين انا مبسوط جدا ان الحمله النهارده اخده منظر كويس في اسكندريه ومسمعه في اسكندريه. دي حاجه بتبسطني جدا، ده مجهود شباب بقاله حوالي سنه شغال على الارض. فدي حاجه مستشفى راس التين العام دخلنا وشفنا الناقص فيها ايه، بعض النواقص في ناس كملتها، بعض الحاجات اللي هي طبعا بتتطلب وجود طبي. برضو قابلنا السيد مدير الصحه وكلمنا الناس ناقصها كذا وناقصها على كده وناقصها لازم كده. كنا متابعين معاهم، كنا متواجدين نقول سعادتك حوالي يعني في الاسبوع مرتين ثلاثه بنمر على المستشفيات. ليس ان انا بشوف اتعمل ولا ما اتعملش، بتابع. انا النهارده عايز اشوف باقي الثمار اللي انا بنجني الثمار دي ازاي، يعني هل هو فعلا احنا عملنا حاجه كويسه ومسمعه للناس وكويسه معاهم وبنجني الثمار. الموضوع لما بنشوف طفل النهارده محتاج دخول المستشفى بيخش بسهوله وبيسر. مش بقول له لا ما عنديش مكان ليك النهارده اللي تخش، لا بيخش. ولو مالوش مكان هنا بندخله 60 العام وبتفاعل مع الدكتور بتاع المدير عام مستشفى 60 بالتليفون تليفونيا او في مركب سعادته لو موجود، وبندخل الحاله وتتلقى علاجها بالكامل. طب ليه الاطفال؟ في مستشفى راس التين هي الاوقاف. اي فندم. يعني اسمها تحديدا الاوقاف. دي برضو كان بيبقى فيها مشاكل الناس الكبار والمسنين. كان فيها فندم مشاكل، واحنا لسه مدخلين امبارح حاله، يعني حاله سيده مسنه حريق بنسبة 60%. نصيبها كان كده والله في خلال 5 دقايق كانت جوه وكان معاها حوالي 4 اطباء بيتفاعلوا مع الحالة. ما بنسيبش أي بلاغ بيجي لحملة عمار يا اسكندرية. احنا عندنا ما يقرب من 20 موبايل مفتوحين لتلقي الشكاوى. ما بنستناش. الحمد لله. في أي مكان. في أي مكان ما بنستناش. بس في مشكلة تانية أنا عايزة أتكلم بيها خاصة، يعني بتجيلي فيها حاجات كتير، وأنا حضرتك المنسق بتاع الحملة أكيد بتقابلك، يا إما هترد عليا فيها بشكل الموظفين اللي هم المستشفى نفسها، مدير المستشفى نفسه بيشكو إن هو ما عندوش تمريض كافي ولا عمالة كافية. في نفس الوقت بيقول أنا لو ما عندوش تمريض كافي عنده وزارة الصحة وعندنا بناتنا النهارده قاعدين في البيوت. بالظبط، ده اللي احنا عايزين نحلها. هل المشكله دي قابلت حضرتك تقدر تفيدنا فيها؟ انا عايز اقول لسعادتك حاجه، انا حصل لي الكلام ده في موقف او اتنين، لكن تداركناه بعد كده مع سيد مدير المستشفى
لان احنا مش بيقول هاتوا لي ناس، يعني هو قالها لي بالظبط. فانا انا بتعامل مع مريض عايز يتخدم، انا مش بتعامل النهارده مع واحد انا بديله ايس كريم بقول له خد ايس كريم. ده مريض النهارده داخل المستشفى يتخدم لازم تقدم له خدمه صح، لازم تكون الممرضه موجوده والدكتور موجود والعنايه المركزه موجوده لو امكن. لو في حد هنحلها ازاي دي؟ والله يا فندم انا بطلب من الساده المسؤولين لو عندهم نقص في الكلام ده اعلنوا يا فندم واطلبوا للناس ودخلوا وعينوا ناس جديده وخد. احنا عندنا بنات قاعده في البيت حاصله على معهد تمريض، عندنا شباب كتير جدا. وفي نفس الوقت مدير المستشفى محتاج ومدير الصحه محتاج يا فندم يبقى ما اعتقدش النهارده ان وزاره الصحه ما فيهاش انها تدخل موظفين جدد، يعني طالما محتاج خدمه على الارض تخدم الناس يبقى انا لازم محتاج مرتبات. كل سنه احنا بنخرج الاف من يروحوا فين؟ طب ما نشغل، يعني نلجا لازم كله يلجا للقطاع الخاص يشتغل في القطاع الخاص، احنا نشتغل في الحكومه نخدم نفسنا نخدم اهلنا. الوزاره تتفضل بطلب مشروع اننا تعين ناس وتعين ممرضات وتعين ممرضين وتعين عندنا. صح عندنا. حضرتك ممكن برضه يعني نشوف الموضوع ده بحياتكم ان حضرتك المنسق عامل الحمله، وممكن حضرتك تقول ان المشكله دي اتقابلت معاك ونبادر بيها كلنا لوزاره الصحه، بالاخص موضوع الصحه والتعليم دي حاجات اساسيه اكيد ما نقدرش نستغنى عنها. اكيد طبعا الصحه والتعليم دي من ضمن اولويات اي مواطن ان هو لازم يعيش. استاذ محمد مصطفى او هيبه، منسق عام حملة عمار اسكندرية. لو قلنا عمار اسكندرية حضرتك عمار اسكندرية ككل، ولا حضرتك بتختص بالجزء اللي حضرتك منشأ فيه وهو منطقة راس السدين كلها بحري؟ حملة عمار اسكندرية من أول راس الدين لغاية أبو قير وخط غرب لغاية برج العرب، أهالينا وناسنا بنحب نخدمهم. احنا حبينا العمل التطوعي والعمل الخدمي، حبينا بجد ونفسنا نحط ايدينا في سيادة الرئيس بجد كاسكندريه، عشان نقول ان اسكندريه دايما فيها ناس كويسه بتحب تخدم الناس. حمله عمار اسكندريه حمله عامه على مستوى اسكندريه بالكامل في الامام اي شركه تيجي من اي مكان حضرتك والله مكتب حضرتك مفتوح زي ما سمعنا والله من اي مكان اهلا وسهلا بيه وخدمته واجبه علينا. طيب نبعد شويه عن الحمله ونتكلم احنا داخلين اليومين دول على البرلمان. ان شاء الله حاجه طبعا مش عايزين كلام فيها كتير، بس هنتكلم. بس حضرتك هل مشارك ان شاء الله في البرلمان ولا لسه احنا خلاص ناس قدمت؟ لو في حضرتك نيه هتبقى وضعت. لا يا فندم انا قدمت وكان ليا الشرف ان حمله عمار اسكندريه باعضائها بالكامل وهم 2500 عضو داخل حمله عمار اسكندريه اللي بيخدموا الشارع السكندري قد تجمعوا واجمعوا على ترشح محمد مصطفى كمال وشريكه محمد ابو هيبه للبرلمان القادم، وارجو ان انا اكون عند حسن ظن الساده المحترمين اعضاء الحمله، وارجو ان انا اكون اكتر عند حسن اهالي اسكندريه، لان النائب سعادتك اللي نازل ما ينفعش يكون نائب دايره، ده نائب شعب. والله انا ربنا وفقني سبحانه وتعالى، انا الحمله في طريقها وتقوى وتبقى احسن، وعايز اكون نائب لشعب الاسكندريه، مش عايز اكون نائب لدايره. انا املي وطموحي ان انا اكون نائب لشعب اسكندريه بالكامل مش اداره الجمهوريه الكومنشيه. ان شاء الله. حضرتك في اي كلمه تحب تقولها عن البرنامج بتاع حضرتك؟ لو مشيت حاجه بسيطه في بس هي عايز اقول لسعادتك حاجه. احنا اي حد النهارده المفروض بينزل انتخابات مجلس الشعب بيعمل برنامج. البرنامج بتاع المرشح او كمنسق حمله عمار اسكندريه، البرنامج على الارض، البرنامج كخدمي يلي سعادتك التشريع داخل المجلس وتحت القبه، ده شيء تاني، وده موجود ومتفاهمينه تماما، واحنا عارفين ان في تشريع وفي قوانين واجبه انها تتنفذ للاصلاح لصالح الشعب، ان شاء الله يكون في صالحه باذن رب العالمين. لكن كبرنامج انا بتمنى من الله سبحانه وتعالى ان لو كل نائب نزل وعمل حمله خدميه على الارض تخدم اهل منطقته، مصر مش محتاجه حاجه تاني من حد. احنا بنتمنى لحضرتك التوفيق في المجلس ان شاء الله، والمره الجايه ان شاء الله ممكن نكون بنيجي نهني حضرتك
ونتمنى بس بعد من حضرتك احنا نهتم ان شاء الله ده مننا ومن البرنامج بالصحه والتعليم، علشان الشعب مش السكندري المصري والسكندري وكل الشعب المصري يعم عليه يا رب الامن والسلام. وكلمه حضرتك تقولها للايام العصيبه اللي احنا بنمر بيها دي. والله يا فندم ان شاء الله مصر دوله عظيمه بيقودها قائد عظيم، صخره من صخور الجيش. احنا مطمئنين تمام الاطمئنان ان مصر في امان، لن تركع مصر ابدا. مصر جيشها جيش محترم، شرطتها شرطه محترمه، كلنا اولاد مصر نضحي بانفسنا من اجل مصر. مصر لن تركع لاحد ابدا، مصر ام الدنيا زي ما قال سياده الرئيس وهتبقى قد الدنيا ان شاء الله. الحمد لله. اشكرك.